السلام عليكم البنات ومرحبا بكم مرة أخرى في مطبخ ليلى كامل. كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفة أو واحد الفيديو ديال ضيافة كاملة مكمولة إن شاء الله بالتفاصيل ديالها، بكل ما غادي تحتاجوا باش تحضروا ضيافة يعني متولة غزيولة وفي نفس الوقت ماشي صعيبة بزاف واخا تكوني حتى مبتدئة، وغنعطيها لكم يعني كيف ما وجدتها انا. غنبدا باش ما بديت انا مثلا بالدسر. باش كنبداو كناخذ الدسر غندير تيراميسو في ديفيرين. التيراميسو غنحتاج فيه الجبن والكريمه القهوه الكاكاو والسكر والبسكوي. غادي نشوفوا المقادير بالتفاصيل مع الطريقه. اذا خديت الفرomاج، خديت في اي نوع الفرomاج كريمي، خديت منه معلقه كبيره عامره، ضفت ليها 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي، وانا تنخفق مزيان هادشي باش كنحصل على كريمه لينه باش ما تبقاو لياش لي غريمون فيها. غادي نضيف ليها 150 غرام ديال الكريمه السائله من بعد ما كيتخفقوا هادو مزيان، ونعاود الخفق حتى كنحصل على كريمه كثيفه نوعا ما تكونش طالعه بزاف تكون شويه مطلوقه. اذا البنات كناخذ لي فيغين وغناخذ البسكوي. خديت 150 غرام بسكوي مطحون وغنديروه في القاع ديال الكويسات. القهوه كيف ما كتحضروها، قهوه سريعه الذوبان مع شويه السكر وشويه الماء سخون، حضروها كيف ما كان فين كتحضروها، وكبوا شي شويه فوق من هذا البسكوي حتى كيتشرب مزيان. رشوا واحد رشيشه الكاكاو وديروا الكريمه من بعد ما درتوها في واحد الجيب حلواني. وديروا رشيشه ديال القهوه عاوتاني مره اخرى، وحاولوا تكثروا القهوه باش يشربها البسكوي لان كتجي بنينه الا كانت شربها مزيان. ورشيشه الكاكاو اخيرا. والتزيين تيبقى على حسب شنو بغيتو، تقدروا تخليهم حتى هكا كيجيو متيولين وزويونين. غنديروهم في المجمد وغنخليهم حتى نبغيو نقدموهم ونخرجوهم قبل بواحد ربع ساعه باش يجي مطلوقين وزويونين. انا هادشي حضرته النهار اللي قبل باش ما يزحمنيش في نهار العراضه. وصايبت واحد الدسير اخر بالكيوي والحامض، فخديت فيه الكيوي مقطع، خديت فيه 2 ديال الياغورت مسوس او واحد ناخذوه بالجبن وواحد مسوس. كناخذ ايضا شويه ديال الجبن تقريبا واحد المعلقه كبيره عامره، وغناخذ عصير ديال الحامضه والسكر. غناخذ 4 المعالق كبار ديال السكر كلاصي. كناخذ اول حاجه الياغورت وغادي نضيف ليه العصير ديال الحامض مصفي، وغنضيف له السكر. السكر كما قلت لكم ديروا حتى 4 باش ما يجيكمش حامض بزاف، ولا بغيتو تنقصوا كميه الحامض نقصوا معها حتى كميه السكر. فاش كنخفقوهم كنضيف ليه الكريمه السائله. ضفت هنا 100 غرام ديال الكريمه السائله وغادي نخفقو مزيان. الكيوي مجرد طحنته، الا كان الكيوي ديالكم حلو ما ديروش ليه شويه السكر لان غادي يجي مزيان. الا كان ماشي حلو فباش ما تجيش داك الطيبه الحامض فيه قويه حليوه شويه بالعسل او السكر. وتقدروا تستعملوا اي نوع ديال الفاكهه اخرى. غادي ندخلوا هذا الكيوي المجمد حتى كيقبط راسو باش ما يتخلط لياش مع الكريم. كنخرجوه وعاد كنديروا ليه الكريمه من الفوق، كنديروها حتى هي في شي جيب حلواني ونبقاو نكبوها هكا. وحتى هو بنفس الطريقه غنحتفظوا به في المجمد حتى الغد ليه ونزينوه بشويه ديال الكيوي ايضا. ودابا وصلنا للمقادير ديال الدجاج او تتبيله الدجاج اللي غنحتاج فيها سكينجبير خضر، الصوجه، الحامض، الملحه، الابزار، الثومه. وغنحتاج اضافات اخرى غتشوفوها مباشره مع الطريقه. بالنسبه للحشوه فخديت فيها سبانخ وبصله، وخديت فيها شويه ديال الكبده، وغادي ايضا نضيف ليها حتى هي اضافات اخرى. اول حاجه تناخذ الحامض، غناخذ منه 4 ديال المعالق لانني غادي نتبل 8 ديال لي كوكلي. غادي نضيف شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار والصوجه تقريبا حتى هي واحد 4 المعالق كبار. غناخذ قياس معلقه كبيره ديال سكينجبير خضر، ولا ما عندكش ديري غير العادي. وغنحتاج معلقه كبيره ديال الثومه. غنخلط هذا الشيء كما شفتوا هنا الكوكلي غسلته مزيان وكنفتحوا واحد الفتيحه هكا من الصدر، واخا هو راه تيشرب ولكن في نفس الوقت كتجي زوينه وفي نفس الوقت كتزيد تشرب. غادي نحاول ندهنو مزيان بهاد الخلطه اللي صايبت.
وهذه ماشي الخلطه النهائيه، باقي غنديروا له خلطه ديال التحمار من بعد. من بعد ما كنتبلوه كامل غندوزو نصايبو الحشوه اللي غادي نعمرو بها هاد لي كوكلي. فخديت زويته بلديه في مقله، غادي نشحر فيها بصله، غادي نضيف من بعد ما كتشحر البصله غادي نضيف ليها الكبده مقطعه ونزيد نشحر شويه. من بعد غادي نضيف السبانخ مقطعين، واللي ما بغاتش دير السبانخ تعوضهم بالمعدنوس فكتجي حتى النتيجه ديالو غزاله. كناخذ نفس الصلصه اللي تبلت بها الكوكلي ونضيف منها 2 معالق كبار عامرين ونحرك مزيان. ومن بعد ما كطيب الحشوه كنجيبها وتنبدا نعمر بها لي كوكلي كاملين. غادي نربط ليه الرجيلات من بعد ما كندخلهم بطبيعه الحال في الفتحه، وكنربطهم ربطهم بشويه ديال الثوم ديال الربيع النيت. هاد الدجاجه البنات وجدوه قبل بليله، يعني نهار غتكون عندكم العراضه يكون دجاجكم مشرمل مقاد ودخلوه للكونجيلاتور، لا دخلوه عفوا غير الثلاجه، الا كنتو غتوجدوه قبل يعني بشي يومين ولا دخلوه للكونجيلاتور، اما قبل بليله دخلوه غير الثلاجه الغد اللي يصبحوا جبدوه. عاد كملوا الخلطه اللي غادي نعطيكم ديال التحمار دابا باش كيجينا اللون ديالو غزال. خديت شويه المعدنوس، غناخذ معاه معلقه كبيره ديال التحميره ومعلقه كبيره ديال المطاخ، وغادي نخلط هادشي مزيان. وهاد الخلطه غندهن بها الكوكلي مزيان من الفوق، وغادي ندخلو الفران. غنغطيه بورق الطهي وندخلو الفران مده ديال ساعتين حتى 3 ديال السوايع على عافيه تكون قليله، عفوا 180 حتى كيتحمر. غندوزو دابا للسلطه ديال الخضر. فغنحتاج فيها مجموعه ديال الخضر. هنا حاطه الخضر ديال المقبلات والخضر ديال السلطه، فغادي نشوفوا كل حاجه شنو غادي ندير ليها. نبداو بالسلطه اولا، فتناخذ القوق كما تشوفوا قطعته على نص، ملحته شويه وغنديرو باش نفورو. ما عندكمش اله ديال التفوار ديروا الكسكاس، ما عندكمش الكسكاس ديروا السليق سلقوه. وخيزو غنقطعو، والبطاطا حتى هي، وغنديرهم يتفوروا كما قلت لكم، مرشوش عليهم شويه ديال الملح. اللوبيا كنسخن الماء حتى كيبدا يغلي كنديرها فيه حتى هي كتغلي. من بعد ما كتغلي كنحيدها ونديرها نغسلها شويه بالماء بارد. بالنسبه للحشوه اللي غندير الاناناس، فخديت هنا شويه الكروفيت مقطع وشويه السوريمي لي شو الحمرين. كناخذ الاناناسه كنحيد ليها الراس ديالها بحال هكا وغادي نقسمها على جوج. من بعد ما كنقسمها على جوج غادي نخوي ليها الوسط ديالها، تنقطع مربعات باش كيجيني ساهل، وتنجر من التحت كلشي كيخرج بحال هكا. وهاد الاناناس غادي نضيفو الحشوه اللي هضرت عليها اللي غادي نديرها في وسط من الاناناس النيت والافوكا. لافوكا حتى هي غنقسمها على جوج وغنخوي ليها الوسط ديالها مزيان، وتناخذ هذاك الوسط وكنقطعو وكنضيفو حتى هو لهذا المقادير الحشوه. غادي نضيف ليهم واحد رشيشه ديال الحامض مليحه. ضفت زيت ارغان لانني غندير ماكله حلوه يعني سلطه حلوه مالحه. كنخلط وغادي نبدا نعمر به الاناناس والافوكا. دابا غادي ندوز نصايب الصلصات اللي اللي غنخدم بهم. بالنسبه للصلصه ديال الاناناس لافوكا يعني كتجي حلوه مالحه، فغناخذ 4 المعالق المايونيز، معلقه كبيره ديال الكاتشوب ومعلقه صغيره ديال الموطارد، قطيرات ديال عصير الحامض،
وغناخد معاهم شويه د الملحه، وغناخد معلقه ديال العسل، تقريبا تكون صغيره ولكن تكون عامره، وواحد القريطه ديال الحار ديال شي صلصه حاره. ونخلط هادشي مزيان. كنحصل على صوص كوكتيل اللي كتجي مع الحلو والمالح. بالنسبه للصلصه الثانيه فغادي ناخد فيها صلصه البيستو، واللي بغات صلصه البيستو راه غتلقاها في مقادير في صندوق الوصف الطريقه باش كنصايبها. وخديت معاها معلقه كبيره ديال الفرomاج الجبن، وغنضيف ليها شويه زيت الزيتون ونخلط. وغادي نصايب صلصه اخرى اللي غادي ندير في القوق، فخديت فيها شويه الفلفله مقطعه بالالوان، وشويه ديال المايس مقطع، معدنوس، شويه الملحه والابزار. غناخد معاها شويه ديال الزيت البلديه وشويه ديال الخل، وديروا معاها تقريبا واحد 2 معالق كبار د الماء. غادي ناخد واحد معلقه كبيره ديال الطون ونخلط هادشي. دابا الصلصات عندنا واجدين، الخضر تفورات. اذا بالنسبه ديال القوق فكنعمر بها هذاك البصل خاويه من بعد ما كنحيدها بطبيعه الحال فاش كيتفور القوق. البطاطا غنضيف ليها صلصه البيستو مع الفرomاج ونخلط مزيان. الخيزو غادي نضيف ليه الملح، الزيت البلديه، الابزار والخل. المطيشه غادي نضيف ليها حتى هي بحال الخيزو نيشان، الملحه، الابزار، الزيت البلديه والخل. اللوبيا غنضيف ليها المعدنوس مقطع، موطارد، شويه الابزار وشويه الملحه. بالنسبه للباربه حتى هي مسلوقه، ضفت ليها الملحه وضفت ليها علبه ديال الطون وضفت ليها شويه الابزار وشويه ديال السيبولات مقطعه او معدنوس على حسب شنو متوفر عندكم. وبالنسبه للتزيين ديال السلطه فخديتها نتوما كتشوفوا د العويدات، لصقت شويه الخيار مطيشه وكروفيت باش كيجيو رابيل، وخديت نتوما بحال هذا الشكل. هادو غير للتزيين، كتوجدوهم حتى هما باش ما يرونوكمش شنو نتوما كتقدموا السلطه. بالنسبه لهاد الميس هذا اللي كيجي بحال هكا صغيور، كناخذ مدخن الديك الرومي وكنلويه فيه وكنلصقو بعويدات. ودابا بقى لينا غير التقديم، لان كاع الخضر تبلناها وجدناها. كناخذ الخس غنديروه في لاباز، والخس كيفاش تيبقى ليا هكا طري مده طويله غادي تلقاو الطريقه في صندوق. غادي نحط هذيك الشابو ديال الاناناس اللي قطعت، غنحطو الوسط وغنلصق فيه هاد العويدات. كنحط الاناناس من الجناب، لافوكا حتى هي، وكنبدا نوزع الخضره. حاولوا الخضره اللي كتحطوا من هاد الجهه هي اللي تحطوا من الجهه الاخرى، باش الضياف اللي كيجلسوا من جهه كيلقاو جميع انواع الخضر. يعني اللي من هنا هو اللي كياكل اللي من الهنا. غنزين بهذاك السوري داك الميس مع السوريمي، وكنجيب ديك صلصه كوكتيل وكنكبها شويه فوق من هادوك اللي فيهم الحلو والمالح. غنزين شويه بالبيض ديال السمان مقطع. وهانتوما السلطه واجده. حاولت ما امكن نكون الشرح ديطايي باش تجيكم سهله، كنتمنى تكون نفعتكم. غادي ندوزو دابا للمقبلات اللي غادي نقدم مع الدجاج. خديت الطنجره درت فيها وخيزو كما تشوفوا مقطع هكا، الخيزو ماشي مسلوق خضر، وضفت ليه مليحه، ونضيف ليه واحد المعلقه صغيره ديال الثومه، شويه ديال الازير وشويه ديال الزعتر. وغادي نضيف ليه واحد شويه ديال الماء، واحد 4 كاس ديال الماء. وغادي نسد عليه واحد 10 ديال الدقائق، لان باقي غنشحرو فاش غنبغي نقدمو.
من بعد ما كيطيب ضيفت الزيت بلديه، زيد ليها واحد شويه الملح الا كان يحتاج الملحه وشويه ديال الازير والزعتر ايضا، وغادي نصوطي هاد الخيزو مزيان. لان المره الاولى فاش درناه في الطنجره غير بحال الا سلقناه ما تيكونش مشحر بزاف. غندوز الدنجال قطعت 4 دنجالات هكا وقليتهم. كناخذ مقله وندير فيها زيت بلديه وجوج ضريصات ديال الثومه تيتحمروا، ونضيف بصله ونشحر هادشي مزيان حتى كتولي ليا ديك البصله بدات كتاخذ اللون الذهبي. كنجيب الدنجال اللي قليت وكنضيفو ونشحرو مزيان. غادي نبدا نضيف التوابل لهاد الدنجال، شويه د الملحه، شويه د الكمون، شويه ديال الخرقوم وشويه ديال التحميره. ومن بعد غادي ناخذ فلفله هنا مشويه، فلفله بالالوان مشويه وقطعت منها شويه رقيق هكا وضفتو. وغادي نكملو التشحار ديالو مزيان حتى كيطيب. غادي ندوز للبطاطا، خديت بطاطا صغيره قطعتها، ضفت لها الملحه، الزيت البلديه، التحميره وشويه ديال الابزار والثومه بودره، وغادي نستفها في صينيه ديال الفران ونغطيها وندخلها للفران. هذه نخليوها حتى ندخلوها مع الدجاج دقه واحده باش يطيبوا في مره واحده. كتاخذ هي ثلث ساعه كتكون طابت وبدات كتحمر. غناخذ زويته بلديه ندير ليها الملحه، وغادي نضيف ليها شويه ديال الثومه بودره، وغادي نصوطي فيها البروكلي راه كتعرفوا دابا انا عندي مكونجلي، والطريقه ديال الكونجيلاسيون ديالو راه غتلقاوها في صندوق الوصف في الفيديو اللي درت لكم فيه كاع دوك لي زاس. غنصوطي مزيان بنفس الطريقه. غناخذ مقله ونضيف ليها الملحه ونضيف ليها التحميره، نضيف ليها شويه ديال الثومه بودره، وغادي نخليهم يتشحروا شويه ونضيف ليهم الشوفلور من بعد ما سلقته ونخليه يتشحر. بالنسبه للجلبانه سلقتها، ضفتها في مقيله، درت ليها الملحه والكمون وخليتها تتشحر شي شويه، وزدت ليها التحميره في الاخر. نديوها ونجيبوها هكا في العافيه مزيان وكتكون واجده. دابا تقريبا كاع المقبلات عندي واجدين. كناخذ الصينيه اللي غادي نقدم فيها الدجاج وغادي نستفها بالخس. هنا قنينطات ديال السبانخ صايبتهم، غادي نوجد لكم الوصفه قريبا ان شاء الله لان باقي ما درت المونتاج ليهم. غادي البطاطا ها هي كما تشوفوا راه وجدات، الدجاج حتى هو تحمر وجد. فغادي ناخذ داك البلا اللي صايبت فيه الخس ونبدا نقاد الدجاج. كنديرو وحده كتشوف في جهه وحده كتشوف في جهه باش كما قلت لكم الضياف اللي كيبغيو الستر كيلقاو الستر قدامهم، اللي كيبغيو الفخت كيلقاو الفخت قدامهم. ما كنترونوش حتى في الماكله. وغنبدا نوزع الخضر بالتساوي في الجهتين. وكيجيو هاد المقبلات كيحمقوا واحد المذاق فيهم غزال فريمون، يحمروا لكم وجهكم مع الضياف اللي بغات ضيافه نيت زوينه ومتيوله. وهكا قدمت لو بلا، درت ليه شويه ديال البيض. ونسيت ما قلت لكمش لاصوص اللي كتبقى من الدجاج احتفظوا بها، ديروها في مقله وخليوها في كاسرونه وخليوها تشحر شويه وصفيوها من كاع داكشي اللي فيها، وسقيو بها الدجاج في الاخير وقدموها حتى هي في الطبسيل.
تكون حتى هي ونديروا لها معلقات وحتى هي نقدموها معاهم، فكتزيد تبنن وفي نفس الوقت اللي كيبغي يدوز بالخبز ولا هذا كتجيه ساهله. وها هو البلا وجود. دابا بالنسبه للطبق ديال الدسر، فخديت المونغو خويته من داك العظم اللي فيه، وحتى هو غندير فيه واحد سلطه خفيفه، غير طريفه الاناناس مع طريفه ديال الكيوي وطريفه المونغ. هادشي كله كيبقى اختياري، تيبقى على حسب امكانياتك. تقدري تستعملي ديري هاد الطريقه، تقدري تخوي الليمون وديري فيه نفس الطريقه، فكل شيء كيبقى نتيا خدمي عقلك على حسب امكانيات. وغناخد لي ديسير اللي راه جمت خليتهم موجودين قبل، ونستفهم فوق هاد البلا هذا ديال الديسير وتنقدمهم. كما قلت لكم جبدوهم واحد ربع ساعه قبل باش يجيو زوينين في الماكله، يجيو رطبين. البطاطا حتى هي موجوده. وهذا هو العراضه والضيافه ديالي. كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان وكنتمنى تكون عجباتكم. وشكرا لكم، والبنات تفاعلوا مع الفيديو مزيان، وشكرا لكم بزاف بزاف. انا عارفاكم كديروا اكثر من جهدكم، غير باش القناه تزيد تطلع اكثر محتاجه بزاف التفاعل ديالكم مع الفيديو. شكرا شكرا مره اخرى، الى اللقاء ان شاء الله مع فيديوهات قادمه.